بسم الله هي للذاكرين ذخر، وللأقوياء عز، وللضعفاء حرز، وللمحبين نور، وللمشتاقين سرور. بسم الله راحة الأرواح، بسم الله نور الصدور، بسم الله نظام الأمور، بسم الله تاج الواثقين، بسم الله سراج الواصلين. من قالها بلسانه شهد الدنيا، ومن قالها بقلبه شهد العقبة، ومن قالها بسره شهد المولى. بسم الله الرحمن الرحيم، كلمات جمعت بين جلال وجمال، فقوله بسم الله جلال في جلال، وقوله الرحمن الرحيم جمال في جمال. كلمات جمعت بين قدرة ورحمة، فالقدرة جمعت طاعة المطيعين، والرحمة محق ذنوب المذنبين.